إسرائيل قبل أن تقوم قامت وقبل أن تعلن عن قيامها في الثمانية يجب أن ننتبه إلى أنها قامت نظام مؤسساتي الجامعة العبرية جامعة تل أبيب في الخمسة وعشرين مشروع إيجد للمواصلات سلطة الطاقة والكهرباء بنت معهد التخنيون التقنية عملت كل المؤسسات اللي لازمة لقيام دولة ولم يبقى امام اسرائيل الا قضيه الاعلان عن شيء موجود. نعم. احنا اخذنا المثلث بالعكس، احنا افرطنا كثيرا من خلال 67 سنه في حمل شعارات مدويه، سنسحق اسرائيل، سنبيدها عن الوجود، ساساس سا. هذه الساسات اللي بنسمعها والتسويفات لم نجد اليهود لحتى الآن لم يأكلهم البحر ولا يبتلعهم السمك هل نحن مؤهلون إلى أن نصل إلى القدس ولا إحنا فقدنا البوصلة عندما زاغت أبصارنا تجاه مشاكلنا العربية في اليمن ولا في الشام ولا في العراق استطاع أعداؤنا أن يصنعوا لنا أعداء وهميين حتى أنت بتشوفوا من بعض النخب العلمية للأسف اصبحت قضيتهم الان الاكبر قضيه لا. سوريه قضيه العراق بعدما كانت قضيه فلسطين هي القضيه الام لكل العرب والمسلمين كيف استطاعوا ان يستحوذوا على عقولنا لا. كيف استطاعوا ان يطمسوا ثقافتنا القتاليه هذه ثقافتنا الجهاديه <applause> نحن اصبحنا لا نستطيع أن نقاتل في كل واد لانه مهزومين احنا سياسيا وفي نفس الوقت ثقافيا صحيح. اخشى ان نكون مهزومين عقائديا